بسم الله الرحمن الرحيم. البقاء لله. لعائلة الطفل محمد، طفل المنوفية، مواليد المنيا، الصعيد بلدي. الطفل اللي مات محروق من قبل شوية أطفال معرفوش يتربوا، أطفال من سنه أكيد طبعا. كانوا بيتنمروا عليه لأنه باباه كان بيشتغل أو والده كان بيشتغل بيلم زبالتهم، مش هقول زبال، كان بيلم زبالتهم. للأسف الطفل ده كان ضحية أمهات معرفتش تربي، ضحية أفلام بتحض على البلطجة، ضحية ناس ما عندهمش ضمير، عايزين يحولوا الجيل ده لجيل بلطجة وشبحنة وعنف. حسبي الله ونعم الوكيل في كل دول. عاوز يقابل سير، قلت له انا في الحاله حاليا مش قادر اسيبها، لان انا هعمل عمليه بعد 3 ايام في رجل، عمليه ترجيع، وهياخدوا مني عشان خاطر محمد. قال لي خلاص لما تفضى ابقى تعالى. عملت العمليه وعدت اسبوع تمام، وجيت ورحت قلت اشوف ايه اللي بيحصل. لقيت المحضر كله متفشكل. محمد جمال اخو احمد اللي هو ولع في ابني تمام، اللي كب البنزين على ابني، كاتب ان ابني حاول ينتحر 3 مرات. طب نعجلها ازاي؟ واحد عنده 9 سنين، هل هو يبقى مجنون؟ اما هو مش مجنون. في المستشفى عملوا له تمام، في الوقت ان هم لما اتهموا بيه تمام عملوا له اشعه مقطعيه على المخ، والاشعه المقطعيه موجوده، وقالوا مخه سليم وما فيهوش اي انضرابات ولا اي هوسنه اي شيء. انا بايده ضد النائب العام لمحمد جمال باتهامه الكذب ضد ابني. انا ما شفتش الواقعه في الحريق، بس من كلام ابني للضابط والامين الشرطه ان هو اللي حكى تمام. في نفس الوقت الدكاتره موجودين في مستشفى شبين بيشهدوا كل ما بيعمل. هو عمل 12 عمليه لحد ما توفى رحمه الله عليه تمام. كل عمليه بيطلع عشان خاطر يفوق من البنج كان بيحكي الواقعه بالكامل، بيحكي الواقعه بالكامل، والدكاتره تشهد بالكلام ده. لحد ما انا بقول له الدكتور تمام هو بيخطرف، قال لك لا ده هو ده تأثير البنت وبيقول الحقيقة مش بيكذب. طبعا ببص في المحضر لقيت التحريات بتاعت مدينة السادات تمام بتقول ان في 2 شهود شافوا الواقعة ان ابنك تمام كب على نفسه البنزين وولع في نفسه. طب ماشي، انا قلتها لسيادة وكيل النيابة في شبين، يبقى انا بأيد ماشي، انا بأيد التحريات اللي قالتها المباحث تمام، بس بقى من ضمن اتهاماتي بتهم الاثنين الشهود في التحريض على قتل ابني، لان بالعقل كده تمام وبالمنطق تمام 2 شهود شايفينها، وكمان مكتوبه في التحريات ان على بعد 50 متر تمام، يعني 50 متر يعني 5 متر، 5 متر، انا اسف في التعبير، 5 متر يعني دي خطوه، يعني كانوا انقذوا ما انقذوه. اما هما بيسيبوه ان هو يولع يبقى كده اصبح الاثنين اللي هو التحريات اللي هو جايبهم مع جمال ابو المجني عليه ابو الجاني تمام، يبقى كده اصبح الاطفال والاثنين اللي جالت عليهم التحريات. ده كلام المنطق وليس ده كلام عقل. وسياده وكيل النيابه في شبين مشكورا خد بالمقوله الصحيحه. أنا كل ما أتخيل اللحظة اللي الولاد اتجمعوا على الطفل البريء ده وولعوا فيه، كبوا عليه بنزين وولعوا فيه، لا وفي شهود بيقولوا انهم ما ولعوش فيه، ده هو ولع في نفسه وشايفينه من 5 متر. طب ما لحقتوش ليه؟ ما لحقتوش ليه؟ ما طفتهوش ليه؟ ما جريتش عليه ليه؟ اعتبره ابنك يا اخي، وما جريتش عليه ليه؟ انتوا عايزين تعملوها زي قضية رابح بقى، وعلشان ده ابن معرفش مين وده مش عارف مين، وتكلفتوا القضية وحق محمد يروح. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم كلكم.
انا هنا لما بشوف عربية الزبالة قصدي، وبشوف الناس اللي بيشتغلوا عليها بصبح عليهم. وعلمت ولادي يعملوا كده، علمتهم يضحكوا في وشهم، وحتى لو ريحة مضايقاهم علمتهم ان دي زبالتنا احنا، علمتهم ده. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم كلكم. علمي ولادك يا حاجة انه مش زبال. علمي ابنك ان ده مش زبال، ده بينظف زبالتنا اللي من غيره كان زمان كل الدنيا مليانة زبالة، وكان زماننا كلنا مليانين امراض ومش عارفة اقولك ايه. بس حسبي الله ونعم الوكيل في كل ام بتسيب ابنها بالشكل ده، في كل ام بتشوف علامات التجبر والتكبر والتنمر، وبتشوف علامات في ان ابنها بيتغير، بيكون عدواني، بيكون شراني، وبتسيبه كده ما تراقبوش. حسبي الله ونعم الوكيل في كل اللي بيروجوا الافلام عبد موتة وافلام تفسد جيل. حسبي الله ونعم الوكيل في كل دول، وذنب محمد في رقبتكم كلكم، الله يرحمه.